الانترنت مكان مش آمن دايما زي ما ناس كتيرة متصورة، لأنك ممكن تبقى نايم تصحى تلاقي كل معلوماتك الحساسة منتشرة على الانترنت، أو ممكن في أي وقت تتعرض للاختراق. الاختراق ده ممكن يستهدف صورك الخاصة والفيديوهات والمحادثات ومعلومات حساباتك البنكية وغيرها من المعلومات الحساسة الخاصة بيك، وتلاقي نفسك في النهاية ضحية لجرائم الانترنت المعروفة باسم الابتزاز الإلكتروني اللي بتتزايد بشكل يومي، واللي ممكن تعرض حياتك للخطر وتدمر نفسيتك أو تدفعك في النهاية للانتحار، زي حوادث كتيرة بنشوفها من خلال المواقع الإخبارية. طب ايه المقصود بالابتزاز الإلكتروني؟ وإيه طرق الوقاية منه؟ ونعمل ايه لو وقعنا فيه وبقينا من ضحاياه؟ ده اللي هنتعرف عليه في حلقتنا النهاردة إن شاء الله، تابعونا. اولا، يعني ايه ابتزاز؟ الابتزاز الالكتروني هو شكل من اشكال الابتزاز عامه، واللي ليها انواع تانية كتير زي الابتزاز المادي والعاطفي والسياسي والديني والاقتصادي. فالابتزاز عامه باختصار ان في حد بيهددك انه هيكشف عن معلومات سريه خاصه بيك لو انت ما استجبتش للطلبات اللي هيقول لك عليها. فبالتالي الابتزاز الالكتروني ان في حد بيهددك ويخوفك انه هيكشف عن معلومات سريه حساسه خاصه بيك زي الصور والفيديوهات لو انت ما استجبتش للطلبات اللي هيقول لك عليها، زي انك تدفع له فلوس او يستغلك في حاجات غير اخلاقيه او غير قانونيه. طب في سؤال هنا، هو بيجيب المعلومات دي منين؟ هو غالبا بيصيد ضحاياه من خلال البريد الالكتروني او مواقع التواصل الاجتماعي زي فيسبوك وتويتر وغيرها، او من خلال تطبيقات الشات زي سكايب، ايمو، واتساب وغيرها من التطبيقات الشات المشهوره، ودي بسبب انتشارهم الواسع وان جميع شرائح المجتمع بتستخدمهم. طب بعد ما عرفنا هو بيستهدفنا من خلال ايه بالظبط، لازم نعرف الطرق والخطوات اللي بيقوم بيها علشان يقدر يوصل للمعلومات دي. اكتر طريقة مستخدمة هي باب التعارف وتكوين العلاقات. انت بتفتح مواقع التواصل الاجتماعي او تطبيقات الدردشة، فبتلاقي حد بعت لك طلب صداقة او رسالة في الشات بيقول لك انه حابب يتعرف عليك او انه معجب بيك، فالفضول يدفعك انك تبقى عايز تعرف مين ده اللي عايز يتعرف عليه. طبعا هو بيستخدم اكتر من طريقة يدخل لك بيها علشان تبدأ ترد عليه ويبقى في علاقة ما بينكم، ويبدأ الموضوع يتطور لدرجة انك تبدأ تثق فيه، ويبدأ تبادل المحادثات والصور والفيديوهات من حياتك العامة، لكن هو بيبعت لك صور مزيفة مش حقيقية ليه علشان انت تبقى مطمن وانت بتتكلم معاه، لانه ما بقاش مجهول بالنسبة لك. وبعدين يبقى في محادثات فيديو ما بينكم، وللعلم هو بيستخدم برامج لاظهار فيديو معين ليه على اساس انه هو الشخص ده، لكن مش هو الشخص، هو جاي فيديو مركب ليه ان هو بيقوم باجراء المكالمة، ويقوم هو مسجل المحادثة اللي فيها محتوى مسيء وفاضح ليك. او احيانا بيكون شخص حقيقي بيحادثك، لكن هو بيسجل ايضا المكالمة علشان يقدر يبتزك بيها فيما بعد، ويبدأ يخزن المعلومات اللي تخصك عنده، ويجمع معلومات عن قائمة أصدقائك ومعارفك، وبعدين يبدأ يهددك ويبتزك ويطلب منك فلوس، او انه هينشر المحادثات والصور دي، او انه يطلب منك انك تعمل محادثات فيديو اكتر والا هيفضحك، او يطلب منك حاجات مخلة بالشرف، مستغل استسلامك وجهلك بالطرق والاساليب اللي المفروض تعملها في التعامل مع الحالات دي. والطريقة الثانية انه يبعت لك دعوة او يبعت لك رابط معين زي طلب الصداقة او تقديم في وظيفة ومنحة، او انك كسبت فلوس، او انك تدخل في مسابقة هتكسب فيها فعلا، او انك كسبت جهاز ايفون واضغط علشان تكمل بياناتك علشان نقدر نبعته لك، او طريقة تانية ان موبايلك مفيروس واضغط علشان تنظف الموبايل من الفيروسات دي. كل دي طرق بيستخدموها معاك، ده غيرها طبعا من الطرق التانية. فلما تضغط على الرابط ويفتح معاك يقوم محمل برامج او فيروسات تخترق الموبايل او الكمبيوتر الخاص بيك، او يضع ثغرات في الجهاز اللي انت مستخدمه علشان يقدر يوصل للصور والملفات الخاصة بيك اللي موجودة على الجهاز، او انه يفتح الكاميرا ويصورك وانت مش عارف ان هو بيصورك، وبعدين يقوم مهددك بنشرها وتسريبها لو انت ما استجبتش للطلبات اللي هيقول لك عليها بعدين. طب بعد ما عرفنا الاساليب والطرق اللي بيستخدمها المبتز علشان يقدر يوصل ليك، لازم نعرف ايه اشكال الابتزاز الالكتروني. بتتنوع اشكال الابتزاز الالكتروني بناء على الثقافه وطريقه التفكير، وابرز اشكالها ابتزاز الاولاد للبنات، وده يعتبر اكتر نوع منتشر لانه سهل. وفي نوع تاني ابتزاز البنات للاولاد، بالرغم انه نادر الا ان في حالات كتيره حصل معاها الكلام ده. وفي نوع ثالث ابتزاز الشخصيات السياسية المرموقة والشخصيات العامة ورجال الأعمال. وفي نوع رابع ابتزاز الفتيات لكبار السن، وده يعتبر نادر.
طب ايه المفروض نعمله لو تعرضنا للابتزاز الالكتروني؟ لو انت او اي حد تعرض للابتزاز الالكتروني فلازم يعمل الخطوات دي في الحال. اول خطوة تعملها لو تعرضت للابتزاز الالكتروني هو انك تظبط نفسك واعصابك وتهدى وتسيطر على نفسك وما تتصرفش بشكل هستيري مش مدروس. هي مشكلة ولها حل، وانت مش اول حد يتعرض للموضوع ده. يوميا بيحصل حالات كتيرة من التهديد والابتزاز وبيتم حل المشكلات دي. اهم نصيحة تعملها بعد ما يبدأ يبتزك هو انك ما تتواصلش معاه نهائي ولا ترد عليه، وما تدخلش في مشادات معاه ولا شتيمة، ولا تبينش خوفك ولا ضعفك، وما تطلبش منه ولا تترجاه انه ما ينشرش الصور دي، لانك ممكن ترد عليه بلهجة عنيفة تستفزه فيقوم منفذ تهديده في الحال. فالعواقب اللي بتيجي من الكلام في الوقت ده مش كويسة. ثالث حاجة، اخبر اهلك باللي حصل او اي حد مقرب ليك. هل اقول لهم ان حصل موقف معايا زي كده او ان حد معاه صور فاتحة ليا؟ بالتأكيد تعاملهم معاك هيكون افضل من انك تكون مفضوح على الانترنت، فايا كان هم هيقفوا معاك ويدعموك في وقت الخوف والضعف. رابع حاجة، التعامل مع الموضوع بكل حكمة وهدوء، وما تستجبش لأي طلبات ليه، سواء قالك حول لي فلوس او اديني معلومات حساباتك البنكية او اي معلومات خاصة بيه، لانك لو استجبت له هتفتح شهيته انه يطلب منك حاجات اكتر والموضوع مش هيخلص. خامس حاجة، ما تحذفش الحاجة اللي بيبتزك بيها مهما كنت خايف وقلقان منه، ولا تحذف رسائل التهديد بتاعته، لانك بالطريقة دي بتحذف دليل ادانته. ولازم تلجأ للحل القانوني وتعمل توكيل لمحامي مختص في قضايا الابتزاز الالكتروني لرفع قضية عليه وادانته امام القضاء وانزال العقوبة به. ولو كان المبتز خارج الدولة فالسلطات المختصة في دولته هي اللي هتقدر تتعامل معاه. سادس حاجة، لازم تعمل حظر للشخص ده على مواقع التواصل والشات، وتغير كلمة السر الخاصة بالبريد وبحساباتك على مواقع التواصل. والافضل انك تعطل حساباتك مؤقتا، لانه احيانا المبتز بياخد قائمة اصدقائك، ولو انت خفيهم فبيجيبهم من الاعجابات ومن التعليقات علشان يهددك انه هيبعت لهم. سادس حاجة، ضروري جدا انك تتصل بالشرطة في القسم المختص بالتعامل مع مثل هذه الحالات اللي هي وحدة الجرائم الالكترونية الموجودة في كل دولة، وتبلغ عن الموقف اللي حصل معاك والشخص المبتز لو انت تعرفه، او انك تروح بنفسك تعمل محضر بالواقع. لازم تكون عارف ان الشخص المبتز ده مريض نفسي وبيعاني من عقدة نفسية، وشخص جبان بيهدد بس ونادر ما ينفذ تهديده، لانه لو عمل كده ونفذ تهديده فبالتالي مش هيقدر ياخد منك اي حاجة بعد كده، لان الحاجة اللي كان بيهددك بيها خلاص اتفضحت، وكمان هو خايف من الحكومات انها تتتبعه وتحبسه. طب لو هو نفذ تهديده ونشر حاجات خاصة بيك تعمل ايه؟ اول خطوة تعملها انك تتواصل مع ادارة الموقع اللي نشر من خلاله علشان يقفلوا حسابه ويحجبوا اي حاجة بينشرها. على فكرة المواقع دي بتتعامل بكل جدية واهتمام لما تقول لهم انك اتعرضت للابتزاز الالكتروني، واحيانا انت بتبعت لهم نسخة من المحتوى اللي بيهددك بيه الشخص ده علشان انظمة الموقع تبدأ تتعرف على المحتوى ده، ولما يتنشر يتحذف في الحال. وخاصة فيسبوك بيدعم النقطة دي كويس جدا، فلازم تعطل حساباتك كلها من مواقع التواصل الاجتماعي مؤقتا، وما تسيبش اي وسيلة يتواصل بها معاك من خلالها. اهم نصيحة انك تلتزم بفكرة انك ما تستجيبش للمبتز نهائيا، وما تبعش فلوس ولا صور ولا تنفذ اي رغبة ليه. طب احنا لازم نعرف ازاي نحمي نفسنا من الابتزاز الالكتروني، وايه هي طرق الوقاية من الابتزاز الالكتروني. اكيد اي شخص مش عايز يحصل معاه ابتزاز الكتروني لا قدر الله، لكن اكيد في طرق للوقاية منها. اول حاجة، ما تقبلش طلبات صداقة من ناس ما تعرفهاش. ثاني حاجة، ما تردش على محادثات من ناس مجهولة. ثالث حاجة، قلل مشاركة معلوماتك الشخصية على الانترنت بقدر الامكان. رابع حاجة، ما تعملش مكالمات فيديو الا مع شخص تثق بيه جدا زي الاهل، واحيانا ممكن يكون الموبايل مخترق، فالافضل انك ما تعملش محادثات فيديو بقدر الامكان. خامس حاجة، ما تتواصلش مع حد ما تعرفوش، ولو تواصلت خليك حذر معاه واوعى تبعت صور خاصة ليك مهما حاول يطمنك. سادس حاجة، ما تضغطش على اي رابط مجهول، خاصة الروابط اللي بتطلب بياناتك الشخصية، لأنه ممكن يكون وسيلة لتهكير موبايلك والوصول للصور والمحادثات الخاصة. سابع حاجة، عدم مشاركة معلومات أو صور أو فيديوهات حساسة خاصة بيك لحد على الإنترنت، حتى لو كان شخص مجرب ليك أو موثوق، لأنه ممكن يكون موبايلك مخترق. ثامن حاجة، عدم الوثوق بمواقع البيع والشراء الوهمي أو مواقع العمل على الإنترنت أو المواقع المجهولة، والتأكد منها قبل إرسال بياناتك أو سيرتك الذاتية. تاسع حاجة، حسن حساباتك على مواقع التواصل الاجتماعي
بكلمة سر قوية يصعب اختراقها، وحطها بعيدة عن اسمك أو تاريخ ميلادك أو رقم موبايلك أو الأرقام المتتالية 1 و2 و3 وغيرها من كلمات السر الضعيفة. وفعل ميزة التحقق بخطوتين، اللي هي لما بتيجي تعمل تسجيل الدخول لحسابك فبيبعت لك رمز على الموبايل تكتبه علشان يكمل عملية تسجيل الدخول بنجاح. عاشر حاجة، لو موبايلك حصل فيه مشكلة محتاجة لصيانة ما توديش الموبايل ده لحد مجهول أو حد أنت مش بتثق فيه، لأنه ممكن يقدر يوصل للملفات اللي على موبايلك وينقلها عنده على الكمبيوتر، فبالتالي لازم تودي موبايلك لحد بتثق فيه جدا. الحاجة ال 11، لو أنت رايح تبيع موبايلك فأكيد هتمسح الصور وتعمل فورمات للموبايل، بس ده مش كافي علشان الصور تتمسح بشكل نهائي. علشان تمسح الملفات بشكل نهائي بعد ما تعمل فورمات الموبايل، شغل الموبايل من تاني وافتح الكاميرا واعمل تسجيل فيديو في مكان مظلم لحد ما ذاكرة الموبايل تتملي على الاخر والموبايل يروح طالع من الكاميرا لوحده. بالطريقة دي محدش هيقدر يسترجع الملفات الخاصة القديمة بيك اللي كانت على الموبايل. في سؤال هنا، هل المبتز بينفذ تهديده؟ بالرغم ان المبتز بيسعى دايما انه يدب الرعب والخوف في قلب الضحية، الا انه نادر ما ينفذ تهديده لانه اشبن من انه يعمل كده، ودي طبعا الاسباب التالية. اول حاجة، بيانات ومعلومات المبتز هي الورقة الرابحة اللي بيلعب بيها، فلو هو فضح ولا كشف ونفذ تهديده فبالتالي هيكون خسر اهم ورقة عنده اللي هتمكن انه يلعب بالضحية في انه يعمل حاجات كتيرة. فلو المبتز قام بفتح هذه المعلومات فبالتالي الضحية مش هيجازف بعد كده، لان الحاجات اللي كان خايف انها تتكشف خلاص اتفضحت. تاني حاجة، المبتز جبان، هو بيخاف من العقوبة اللي ممكن تقع عليه لو نفذ تهديده، لأنه عارف إن الموضوع بالنسبة للقانون مش مجرد تهديد، لأنها هتبقى قضية ابتزاز وتهديد وفضيحة وتشهير، وإنه هيعرض نفسه للخطر من أهل الضحية أو من الضحية نفسها. أحيانا بيكون هدف المبتز الحقيقي من فعلته هو التسلية فقط. طب هل المبتز بينسى؟ أو هل ممكن يرجع يبتزني مرة تانية؟ مهما عملت وبعت بياناتك للمبتز فأنت في النهاية الضحية، حتى لو كنت أنت الغلطان وعملت حاجات غلط، لأنه في النهاية الجريمة القانونية بتقع على المبتز وليس على الضحية. علشان كده لازم تبقى مطمن إن العقاب هيقع على المبتز فقط. لكن بيدور في بالك، هل المبتز ممكن ينساني أو هل ممكن يرجع يبتزني مرة تانية؟ لازم تبقى عارف إن المبتز ممكن يرجع يبتزك مرة تانية وما ينساش فعلته لو ما اتحسبش وتعاقب من فعلته الأولى، ففي احتمال إنه ممكن يرجع يبتزك بكل اللي معاه. لكن برضه ما تنساش انك ما تخضعش ليه مهما عاد ومهما كانت تهديداته، فهي في النهاية مجرد تهديدات. لازم نبقى عارفين ان الشخص اللي بيتعرض للابتزاز الالكتروني بتحصل له حاجات سيئة جدا، زي انه يحصل له اضطرابات نفسية وارهاق جسدي وخوف مستمر ان الصور او الفيديوهات او المعلومات دي تنتشر على مواقع التواصل الاجتماعي، ويبقى عنده خوف وحذر من التعامل مع الناس، وبتتراجع صحته النفسية بحيث ان الضحية بيبقى اكثر انطوائية وبيفقد الثقة في اللي حواليه، وده اللي بيخليه يتأخر في انه يروح لمراكز الشرطة المختصة بقضايا الابتزاز، وبيحصل له اضطرابات عضوية زي اضطراب الغذاء واضطراب التفكير واتخاذ القرار. المرحلة النهائية للشخص اللي تعرض للابتزاز هي الانتحار، لأن المبتز بيكون وصل لمرحلة إنه يخلي الضحية ينفذ اللي عايزه بدون نقاش. ولما توصل الضحية لمرحلة التعب وتطلب منه إنه يبطل استغلالها، يقوم المبتز بعت له الصور ويقول له إنه هيبعتها لحسابات العيلة. فهنا تفضل الضحية الانتحار أفضل من إنها تبقى عايشة مهددة وفي صراع نفسي دائم. طب الشخص اللي مبتز ده ايه عقوبته وايه مصيره؟ عقوبة الابتزاز الالكتروني حسب القانون الدولي تختلف حسب حجم وخطورة الانتهاك اللي بيقوم به المجرم. احيانا بتبدأ بغرامات مالية بتتفرض على المجرم، واحيانا بيدفع تكاليف العلاج النفسي للضحية نتيجة للاضطرابات اللي حصلت له. وفي بعض الدول فرضت قوانين تنص على عقوبة المبتز بالسجن، وتبدأ العقوبة من شهر حسب حجم اختراقه للنصوص القانونية والحقوق والحريات، أي أنه بيتحاسب كمجرم ومش بيعتبروه إنسان سوي، بيفتحوا ملفات صحته النفسية، وأحيانا بتصل العقوبة للإعدام. الحاجة الأخيرة اللي هنتكلم عنها إيه هي أسباب الابتزاز الإلكتروني. الأسباب كتيرة، في هدف مادي، بيكون الهدف هنا مقابل مادي مقابل سكوته عن نشر المحتوى، تبدأ بصورة مقابل مبلغ معين، لو استجاب له بتبدأ مفاوضات على فيديو وهكذا.
وفي هدف جنسي بحيث انه يبقى عايز يوصل لاغراض جنسيه، زي انه يخلي الضحيه تبعت له صور فاضحه اكتر مقابل انه يسكت، او انه يستغلها في اشياء جنسيه اخرى. وفي هدف انتفاعي، النوع ده بيستخدم ضد الصحفيين والسياسيين والشخصيات المعروفه في المجتمع بنفس الطرق، ولكن المقابل يختلف. هنا بيبقى عايز مصلحه معينه بحكم المكانه الاجتماعيه للضحيه، او انه يسكت عن قضيه معينه، او يسكت عن قضيه تخص مجرمين. وده يعتبر اكتر انواع الابتزاز الالكتروني، لان الدائره الاجتماعيه اكبر من دائره المواطن العادي، واكتر خطوره على الضحيه بالرغم من ادراكه ووعيه في التعامل مع مثل هذه الامور. اخواتي الاعزاء، بكده نكون وصلنا لنهايه الحلقه. اتمنى ان يكون في استفاده وتغيير بعد مشاهدتك لهذه الحلقه، واننا ندرك خطوره الابتزاز الالكتروني وطرق الوقايه منه. دمتم بخير، اسعد الله اوقاتكم. كان معكم احمد يوسف، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.